السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنا هيدي البيجو 807. هيدا عنده مشكلة هاي السيارة، انه ايام بتدور ايام ما بتدور. يمكن تدور هلا منا عارف. هلا هاي المفتاح نحطه هون، ما في شي. بيكتب لي هون ايكو مود اكتيف، بس ايام بتدور بتدلها شي 10 دقايق 5 دقايق وبتطفي السيارة. نشوف شو قصتها، ان شاء الله خير. يا جماعة الخير، ما حدا يفهمني غلط، انا ما عم بعمل دعاية لمكنة معينة هيدي او الجوتمان او اي شيء. انا ما عندي خبرة فيها كتير صراحة. امبارح مثل ما حكينا انه جربت، وحتشوفوا الفيديو كلياته ان شاء الله. وما اعترفت بالسيارة هيدي، ولذلك اشتغلت انا اكثر وصورت، وما حقطش الفيديو كرمال ان تعمل فايدة للجميع، وان شاء الله يعجبكم هالموضوع. السلام عليكم. هلا انا حاولت اقراها كذا مرة، بس حورجيكم شو قصدي. فت على الموتير لهون، هاي الموتير بيحاول هون ياخد، بس ما عم يلاقي شي، ما عم يقدر يفوت عليها، حتى لا على الفيتيس ولا على التابلو ولا شي ابدا ابدا. بس وقت اللي بتدور السيارة بيفوت على السيارة عادي، حتى على ايرباك ما بيفوت. هون بيقول لي انه ما في كومونيكاسيون. اذا برجع لورا مثلا بدي فوت على البي اس اي، كمان ما عم يقدر يفوت على البي اس اي. على الفيتيس، على الجير بوكس كمان نفس العملية، ما في شي. خير ان شاء الله، هنشوف شو حيصير معنا وبخبركم. حبيت نوه على شغلة هون، الاو بي دي اذا منلاحظ عليها، اذا الصورة مزبوطة منلاقي هون هذا رقم 16 عليه كهرباء مثلا، وعندك هون خطين البارد، هون عفوا هون خطين البارد. عادة بيجي الكامبوس هون كان هاي كان لو كان هاي، تمام؟ او بالعكس. اذا منلاحظ هون ما في حديدة، يعني ما في بينز، يعني منهم محطوطين، ما فيها كان هاي وكان لو، هيدي للفيش هون، تمام؟ منلاقي عم يشتغل على الكالاين، يعني هون الخط هذا او هذا بيوصل على الكمبيوتر تبع السيارة وعلى الجيتريبي على الفيتيس والى اخره. لذلك انت وقت اللي بدك تفحص الكامبوس هون اكيد ما في كامبوس، لذلك انت وقت اللي بدك تحط هلا وقت اللي بنحط نحن هيدي وحبيت تفحص مثلا اذا كان في عطل بالكامبوس ومنك منتبه، مثلا حطيتها، هاي موديل السيارة قديمة ودوينا المكنة، لا اذا بتيجي بتحط هون اكيد ما حيعطيك شي. ليش؟ لانه مثل ما حكينا هون جوا فاضي، ما في شي، مشان ما تنغش بالموضوع. يعني هالسيارة من هون ما في كامبوس، الكامبوس موجود هو بالبي اس اي، بيوصل على الفيتيس، بيوصل على الموتور والى اخره لحتى يجتمعوا مع بعضهم. بس رح وضح اكثر هون. هاي هي السيارة اول شي من 2002 ل 2005. هيدا اللي حكينا عنه، الستة وال14 فاضيين ما فيهم شي. هيدي الاو بي دي اشتكى الفيشة تبعت الاو بي دي، تمام؟ مثل ما حكينا هذا بياخد هون كهرباء على رقم 1 ورقم 16. هدول الاثنين ضروريات ينفحصوا اذا لازم يكون عليهم كهرباء. وهذا بيجوا خط بارد. اذا منلاحظ هون رقم 7
رايح على هالكمبيوتر وعلى هالكمبيوتر وعلى هالكمبيوتر. الفرق بينه وبين الموديل الأجدد، إذا بيجي أنا هلا مثلا على الموديل الأجدد بنلاحظ اختلف الموضوع كله. بتلاقي هون في عنا ال6 وال14 صار في عندهم كامبوس دغري على البي اس اي، على البي اس اي. تمام؟ يعني بس حبيت نوه عن الموضوع ضروري. هلا انا عندي المشكله، اول مشكله انه كاني كومونيكاسيون، يعني ما عم بقدر افوت ولا على كمبيوتر. بنرجع على الخريطه اللي قبلها، ما عم بقدر فوت لا على الموتور ولا على الفيتيس مثلا ولا على الابي اس. لازم افحص هلا ضروري هذا رقم 16 ورقم 1. وقت اللي بفتح انا هون الكونتاك، وقت اللي بفتح الكونتاك لازم يجي هون عندي كهرباء على رقم 1، وهون عنده كهرباء مباشر من دون ما يفتح كونتاك على رقم 16. المكنة مضوية بس أنا مني فاحص إذا رقم 1 موجود ولا لا. لذلك أول خطوة هلأ أنا بدي أعملها شوف إذا هون رقم 1 واصل له كهرباء ولا لا. هي أول خطوة. منلاقي هون ضوت المكنة. هولي أنت هون وقت بتعمل سكانر أو دياغنوزي بنفتح الكونتاك مثلا، نفتح الكونتاك نفس الشيء. بعدها فتحنا كونتاك نفحص. انا اخذ بارد من هون، هذا اللي رقم 16 بنلاقي عليه كهرباء. ايدي طلعت مزعجة بدل ما تساعدني نطفيها. وهذا رقم 1 هون كمان وصل له كهرباء. يعني انا عندي هون الفيش من هون لهون كله تمام. اوكي، هي اول خطوه لازم واحد يعملها اذا عنده مشكله بالكومونيكاسيون. هرجع اجرب اذا فيني فوت عليها للسياره. عم بيحاول هون، اذا بنلاحظ عم بيحاول يفوت عليها بس ما عم يقدر. رجع كتب لي نفس المشكلة، ما في عنده كومونيكاسيون. فكيته انا هون المنطقة، مبين عنه كله جديد يعني نظيف، ما حدا فكه قبلي. على كل الاحوال هشوف انا ليش ما عم يعمل كومونيكيشن، بخبركم ان شاء الله. انا وقفت هون الشغل شوي لانه تذكرت انا وقت اللي عم بعمل سكانر عم يعطيني الفين نمبر. منين عم يجيبوا لها الفين نمبر؟ بعمل ريد عم يعطيني الفين نمبر. اذا بقول له اوكي كل شيء موصل هون، بيعطيني معلومات عن السيارة. يعني انا هلا ضيعت لي راسي. دياغنوزي اذا بقول له هون اعطيني البي اس اي لوحده. هلا طفيت المكنة ورجعت ضويتها، بركي بيرجع بيشتغل. ما نو كومونيكيشن، غريب. فوت على الارباك مع انه هدول ما لهم علاقة بالموضوع، لذلك الواحد لازم ينتبه. انا حجرب المكنة التانية اللي هي الجوتمان، نشوف. حط المكنة اللي هي تبعيتي القديمة، هذه ألمانية. ما عم بعمل دعاية أنا، بس نشوف شو حيصير معنا. نفوت هون كومفورت بي اس اي ريد. عجيبة هون فات على البي اس اي، فات عادي. عم بيقول لي هون كامبوس، عنده كامبوس بالمشكلة مع الموتور.
وعنده كامبوس مشكلة مع الايرباك، الكمبيوتر تبع الايرباك. شوف بيفوت هون على الموتير ولا لا. هاي الموتير انا ما عم ضيع لكم راسكم، بس انا ضاع راسي يعني. 807 2 لتر بيحاول يفوت على الموتير. الموتير شكله ما حيفوت عليه، بس غريبة ليش بالاوتل ما عم بيفوت، مع انه عم يعترف بالفين نمبر. غريبة، ما علينا. احمر يعني ما قدر فات عليه، بس بدي اشوف الأ بي اس بالاوتل ما عم يفوت على شي نهائيا. الأ بي اس فات عليه. كمان بيقول كومونيكاسيون، ما في كومونيكاسيون مع الاي سي او تبع الموتير. اصبح المشكلة هي الاوتل اللي ضيعتني انا هلا. فينا نفوت على الكومفورت، على التابلو. كمان فات على التابلو، ما عم يعترف بالحرارة لأنه بياخد معلومات من الكامبوس، هو من الموتير. شي طبيعي. خير، رح أشوف الكهرباء اللي على الموتور شوية قريت اللي هو الاي سي او تبع السيارة ضيعت لي. خير ان شاء الله حنكفي الموضوع باذن الواحد احد. ومنيح انه خطر على بالي جرب بالمكنه هي تبعت الكوتمان. انا وصلت للكمبيوتر، هذا حشر كتير محله. ظهره هون بيجي الكمبيوتر الثاني هذا تبعت الأ بي اس، هذا تبع الأ بي اس، عفوا تبعت الجيتريبي الجير بوكس. شلته هذا، بدي اشوف اذا في شي بقلبه هون. الكابلات هون. الواحد لازم يستعمل عقله وعيناه وكل شي بالفحص. ممكن يكون شغلة صغيرة. كل حال انا هلا مبين نظيف. خير، حافحص انا الكهرباء اللي واصلة لهون والكامبوس كمان بنفس الوقت. هلا بدي يسأل كيف بدي اجيب انا هون البين اوت. هون بهيدي الشركة الكار لاب ايمو، فت انا على اللي هو 6LP حاطط هو XX يعني لجميعهم، يعني لجميع الموديلات هدولي. بتلاقي هون عاطيني كمان بلان، عاطيني هون جراوند، تمام. هون A اللي هي B وتسي. على السي هون بيقول لك ها 4، هذا هو ها 4 جاي هون على الزاوية ها 4. هذا الثاني اللي هو B كاتب هون جي 4. نبلش من هون A B C للجي 4، هي رقم 4 الالتقاء تبعهم هون. ونفس الشيء هون بيقول لك الكالاين والكان هاي والكان لو. نفس العملية إذا هون الكان لو بيقول لك الآ 3، هاي الآ وهي 3 اللون الأبيض. أوكي هلا ما لازم يكون أبيض، يعني المقصد هون أبيض. وهذا الأربعة اللي فوق منه رقم 4. والكالاين حاطط هو
B4 هاي A وهي B وهي 4 هون الالتقاء. عادة هيدي إذا بعملها لهالطريقة هي لازم يعطيني الكومونيكاسيون. هلا بنشوف هون هو حاطط بين اوت كمان نفس الطريقة رسمينها رسم. هون 1 2 3 بياخدوا كهرباء. الغريبة هون عليك هي ذات 1 2 3 منا غريبة. وهذا الموديل هون بيختلف اللي هو رقمه مثلا 105 يعني سي 105 بي اكس اكس يعني اكس اي ارقام هوني. وهون عندي اياها الواحد الرقم يعني وهون 06. لذلك انا بعتقد انه الاعتماد على هيدي الخريطة هي الصح. رح اجرب ما حيصير شي ان شاء الله. لا وصلت انا كل شي هون. بدي اشوف اذا هون كان هاي كان لو اعطوني هون 120 100 وشوي يعني. اصبح شغال الريزيستانس جوا. هي اول خطوة. هلا حارجع اجرب بهالمكنة. ما هيك بدي ارجع انزل لتحت ندور هون الكهرباء. بسم الله. اوكي بهالوقت هذا انا ححط الريزيستانس اللي هو 120 اوم. حطيت هلا انا الريزيستانس هذا اللي هو 120 اوم. شكله هلا دخل علي. نرجع لورا. موتور غريب. الفيديو طويل شوي بس اللي الكهربجي بيعرف انه الشغلة منها هيني الواحد يصور ويفحص عطل اكيد يعني. كل حال اذا فات عليه هلا هيدا بيكون مشوشي نهائيا. الموتور كود هو بعتقد حاطينه هن رقم الموتور. اجت ايدي بالغلط. يلا منا مشكلة. خلينا نقرا نشوف شو حيصير. اصبح عم يفوت علي. عم يفوت على السيارة برات السيارة. اصبح المشكلة هي من السيارة نفسها. بدي ارجع حاول هلا من دون الكامبوس فيني فوت عليها ولا لا بالمكنة هيدي. حنجرب نشيل هذا الخط. اسكيب. كمان نرجع عملية. فتح الموتور. حاليا ما في شيء. بيحاول فات. اصبح فات علي من دون الكامبوس. فات علي بالكالاين. تمام. هذا الغريبة. هلا انا بفوت عليه لهذا ريد عم بيقرا عادي. شغلة محيرة شوي. بدي اشوف. اصبح من الكمبيوتر هون ما عنا ولا مشكلة نهائيا. بدي اشوف اذا تحت وصل له كهرباء مزبوط ويمكن ناقصه كهرباء او شيء، او هو ما عم يعطي كهرباء للبي اس اي الصغيره اللي بالموتور علبه الفيوزات لهي تشتغل. ان شاء الله خير. حارجع اركب انا وافحص على السياره دغري.
له موتير. هلا اعطوني اللي هو 6LP. فت عليه انا هلا. الخريطة شوية معقدة بس منا مشكلة. يعني انا مثل ما حكينا هذا C4 اذا بنلحق هون الفيوز وقت اللي بيفتح كونتاك تلاقيه راح لهون، عطى هيدي الكمبيوتر. تمام. C3 يعني الفيشة الثالثة. هي أول وحدة. تاني واحد إذا بنلحقه من هون رايح على الكا 23 اللي هي الريلي الرئيسية. الكمبيوتر هون بيعطيه هو خط بارد، بتك الريلي بيعطي هو كهرباء للها 4. تمام. دول الخطين هلا أنا حأفحصهم إن شاء الله. يمكن هو ما عم يعطي خط بارد على الريلي، يمكن الريلي مضروبة او الفيش هون او علبة الفيوزات نفسها. هاي الخطوتين يعني. والبارد هون اخد كمان، اذا ملاحظ اخد بارد هون 4 خطوط بارد. وهيدي الدياغنوزة الفيشة على رقم 11 جاية لهون. هذا الكالاين. في عنا الكامبوس اللي هو جاي على الABS وجاي على الموتير مع بعضهم. تمام. نفس الشيء على الوصلة اللي هديك الساعة وصلتها. هيدي الفيشة اللي قلنا عنه C3 مبين علي هون انه A B C 1 2 3. هذا ضوء الضوء، يعني أول خطوة وصل كهرباء. تمام. مثل ما شايفين هون أول واحد وصل كهرباء. لهون عنا C4 مجبور تحط الفيش لأنه هو بده يطلع خط بارد، يعني الكمبيوتر بده يطلع خط بارد للريلي، والريلي بتعطي هي بقال بلوس لهون. تمام. مثل مني شايف انا هلا الضوء مطفي ما في شيء وانا على الرقم 4 100%. كل اللي بيشتغلوا بالبيجو او الستروين بيعرفوا هالموضوع هذا. هلا انا لاحظت هون بعلبة الفيوزات هيدي ان شاء الله تبين عليكم. هاي علبة الفيوزات هون. نشيل الكاميرا. هي علبة الفيوزات. إذا بلاحظ أنا هون هذا الخط هذا. تمام. قرب علي مزبوط. هذا هو الخط نفس اللون. هذا هو الكابل. هذا جاي على رقم 4. هلا انا حاعطيه هون كهرباء ونشوف شو حيصير. يا الله. هذا هو نلاقي ضوء وانفتح الكونتاك. فصلته. هي أول خطوة. تمام. أصبح هون المشكلة هيدي بالها 4 ما عم يجي كهرباء. أنا أعطيت كهرباء هون على الفيشة هيدي أو مشتغل كل شي. شو اللي بده يشغل هيدي الريلي؟ هذا الخط. هذا الخط بيعطي خط بارد لهون.
حتى اشوف اذا هذا بيجي هون بارد ولا لا. يا كابل مقطوع، يا ريلي مضروبة، يا اما منه وصل هون كهرباء على الفيوز، او احتمال كتير يكون الكمبيوتر هو ما عم يطلع بارد، يكون مضروب. ان شاء الله خير، ان شاء الله يكون مبين عليكم. هلا انا الاف 2 هيدي الفيشة هي اللي بتطلع خط بارد من هون لعلبة الفيوزات. مثل ما اني شايف انا في خط بارد هون، هذا الخط لونه ازرق رايح على علبة الفيوزات الصغيرة. نكفي هون، زي ما نلاحظ هلا هون يا شباب نفس ذات الفيشة هي ذاتها، عشان مع اي شخص هو ذاته هذا خط الاسود، الفيشة السوداء. اذا حيبين نجيب ضوء. هذا هو، ما في خط بارد. اصبح في عنا هون قطع، بدي انا اعطيه بارد هلا هون، نشوف شو حيصير معنا. بس ما عم بستحكم والله، اذا بستحكم له سمعنا الصوت. أصبح عملية قطع خط أزرق البارد. أوكي، هذا الخط رايح مع هالمجموعة هيدي، مقطوع بشي محل جوا، ولا لحتى نطلع الخط المقطوع في معركة طاحنة. بعتقد أنا حأعطيه خط بارد من هون وبيمشي الحال إن شاء الله. خير، هنشوف اول شيء اعطيه خط بارد ودور السيارة اشوف اذا بتدور ولا لا، بس ان شاء الله بتدور. الكابل هذا اذا بنلحقه، انا لحقته هون، لقيت الكابل الازرق، شفتوه؟ ما بعرف اذا مبين. هذا هو، شي اذا سمعنا الصوت لذلك كانت تدور معه وايام ما تدور فلت. انا حشوف هيدي المجموعة هون فكها، شوف بركي ببين معي شي. بنلاحظ هلا انه دايرة السيارة، بس بدي احرك انا هون بدي بطفي اجباري. هاي الزاوية شفتها؟ أخذ فصل، أخذ فصل. هيدي هي المشكلة. أنا هلا حفكها هون وشوف الكابلات. إيه؟ بيرفكت. وأخيرا بين وين العطل، إذا مبين عليكم. هيك نشوف، بسم الله. هذا هو العطل، شايف الكابل مقطوع. هذا هو. هلا انا بوصله محله ان شاء الله خير. ارجو ان ينال الاعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يمكن اعمل سكانر مشان اطمن على الاوتل اذا شغالة ولا لا. فوت على هالموديل.
هالسيارة فات، والله ما بعرف ليش بهديك السيارة ما عم يفوت. كاين هونك جماعة الخير، إذا حدا عنده أوتل إيجال أي نوعية، إذا السيارة قديمة وما فيها كامبوس لازم ما ياخد أوتوماتيك. يعني إذا أنا أخذت هلا بيجو، هلا أنا انتبهت لها هيدي، ما ياخد هوني أوتوماتيك، وإذا أخذ أوتوماتيك ما مشي الحال يرجع يفوت مانويل. غريبة هيدي 807. بيسألك كامبوس فيها ولا لا؟ نحن حكينا انه الفيشة هون ما كان فيها كامبوس، قلت له عادي. عم بيحاول يقرا الفين نمبر هلا، غريبة شوي. هيدي دياغنوستيك، هون يقول له انا بدي موتور بس لوحده، او البي اس اي بي اس اي. فوالا شغالة وما احلاها، بس هي لازم يكون فيها يعني اوتوماتيكيا. عرفت كيف؟ معلش لو طولت الفيديو يمكن هذا حدا يستفيد منه لهيدا، اذا عنده واحد شركة الاوتل. ديبشتال، هذا موتور اوتوماتيك جتريبة بنزينة السيارة. عم بيسألك اي موتور هو، هذا هو اللي احنا عملناه 6 ال بي. عادة لازم يفوت اوتوماتيكيا على هالشي. اي واحد ان كان منا هالمشكلة، بس بنحفظ نحن الاف الار اف ان الموتور كود، لانه بده يفوت هلا بالكالاين، مش حيفوت بالكامبوس. لا الاعطال اللي هن انا هلا ما محيت شي، يعني بعدني عم بشتغل فيها للسيارة. خير لكن شباب، أرجو أن ينال الإعجاب وتستفيدوا من هالموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.